هنا يقولون الحشوة عفلنقي يضحك يدبها شنو؟ يدبها يقولون يدبها يعني بالأكل خطرة شوية لا يدبها يأكل وايد يمكن دعلة ما يستحي بالمشمش هل يلا بس اي والله يبيله مرات الكويتين يقولوا هذا يبيله يبيله زفة على طول على طول شنو هفة راشدي طق طرق والله مطوطي ما يستحي دمبك دمبك ايه طبل ايه طمطم على السالفة سكت على السالفة الله استر على ما بايت اسكت على اللي شفته خبصة خبصة ايه يلعبون خبصة هوا بشبك هوا بشبك هوا بشبك يقولون سالفته هوا بشبك ذنبته واسعة ما يستحي الله تكفى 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 الله يخليك شيء تكفى مقصة يقص على الناس يهروت شنو يهروت يتكلم وايد خيخي خلخل يخز ما يستحي خل مخزمهم مخزمهم يسكتهم الهون أبرك ما يكون والله ما شاء الله عمتي انت حافظه كلمات كويتيه عتيجه قرصع قيلي قرصع قيلي حلوه ها اسم الله كل الكويتيين اذا واحد طاح يقولوا له اسم الله شاطر يقول اسم الله عليك اي والله كلام ماخذ خيره كلام قايله من قبل صح فص قلاص من أحسن ما يكون لغوة لغوة؟ إيه حكي وايد لجني شنو؟ لجني لجنة؟ لجني لجني لندني رئيسة جمبازي يقص على الناس يضحك لوتي ما يستحي هذا لوتي سكوتي ما يتكلم وايد كذا ساكت متعوس طاردينا من مكان يهذر وايد متليش مرقوقة شنو المرقوقة عمتي؟ مرقوقة اللي يطبخونها وياكلونها بدل محروق صبعة يعني محروق صبعة ما ادري شكرا علوية ما نبي نتعبك